Hi guys، هسه اجيت على الغابة هنا حتى اسوي شوية تأني، لانه هاي الفترة كلش علي ضغط من ناحية اني اريد الاقي شغل، فهذا التأني كلش يفيد. حتى اذا انت ما عليك ضغط، التأني كلش مهم، يعني عادة عامة. فاليوم جبت كتاب وياي، هذا الكتاب أنا كلش أحبه، اسمه لعبة الحياة وشون تلعبها. هذا الكتاب كلش يفيدني يعني بكل نواحي الحياة. وأريد هسه بعد التأني راح أروح على كافيتيريا وأشرب قهوتي المفضلة وأقرأ شوي بهذا الكتاب. أنا كلش حابة هاي الشغلة، هذا ال vlog كلش شغلة غريبة بالنسبة لي، هاي أول مرة أسويها. بس حبيت أقول لكم شغلة بالنسبة لهذه التسلق. أني طبعا بداياتي، فإذا مستغربين ليش يعني مثلا ما أقدر أسوي هذه الألوان للنهاية، ليش ما أقدر أطلع لي فوق، لأنه عاد أخاف شوية بصراحة. هذه مو بس تمرين جسم، الجسم لازم طبعا يكون قوي، بس هذه هم يعني تمرين للعقل. فمرات لما مثلا أصل الدرجة اللي قبل النهاية، الأفكار تسيطر على راسي وأخاف، لأنه إذا وقعت، الوقعة هناك شوي قوية. يعني مثلا اكو هواي ناس أنا أعرفهم رجلهم تنكسر، أو مثلا الركبة مالتهم يصير عندهم مشاكل من وراها. فقاعد أحاول إنه أني شوي شوي، بس حتى أصير يعني متقنة أكثر لهذه الرياضة، لأنه أني بعدني بالبداية. أنا هسه اشتركت لمدة 3 أشهر، فقلت أريد أقوي جسمي، أريد أكون عندي يعني هواية معينة أروح لها، هذه هم تنطي يعني طعم للحياة. ف اتمنوا لي الخير. The thing is just it only has to be dry for like half a year. 95%. And then yeah, okay, the early bird that you texted me, we texted this morning, I was just checking the email that the guy wrote, it says 178 minus what they get, right? So then, yeah, so it's 178 minus 14, so minus 14, that's what you said, yes. So I can change that. Perfect. How much is it? They come for the weekend. From the early bird, 137. Skal jeg sætte det, så I sidder herovre? Ja. Og så, de har altså nogle til dørs. Ja, dem har vi ude på søndag. Har I to? Ja. Ja, det er godt. Ja, de gamle. 30 or something. Yeah. It's better than two reasons. It's better than Tilsta. Mainly because we raised the price from last year. It was only 375, and now it's 425. So it's like راح اسوي هذا لأخت خطيبي لأنها مريضة.